بس. حسبنا الله. نهبنا والله هدومنا، اللبس اللبس راح. مين اخذهم حجي؟ مين اخذهم؟ مين خذاهن؟ خذاهن قبل دخلوا علينا جيش العساسنة. النظام، ورد دخلوا هذول كملوا علينا. مين هذول؟ قاعدين على اعصابنا. مين هذول يا خالد؟ هذول من صقلاية. هذول الجماعة اللي كانوا الشبيحة. الشبيحة. جيش عادي ما بي شبيحة كلهم. يقول انه شبيحة. بركي ما بتسخى فيهم الحجي؟ لا أسخى وطلع علي والله شهيدة، كل ما أصلي الصبح أصلي لكم ركعتين بالنصر والله بهذن ريتن بالعمى زعما. لمين يصلي؟ لكم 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 الحر حر تضرب القذيفة حر. هاي بالجرية هاي ندعي نقول إن شاء الله باردة ما تيجي حواليهم. أقول له ربي بردا وسلاما عليهم يا رب. بس قاعدين غصب عنا. هذول كمان غصب عنا. حاجي ليش ضليت هون أنت ما طلعت من بيتك؟ احنا ما شفنا قمنا نحصل زرعيات وميتين موتان لا شقوا. احكي معه. ايوه نعم. ايه ونستنى قلنا بلشي تجينا حصاده بيجي مدري ايش، ما قدرنا. نعم. وثانيا هم زاد بدهم يحصدون. نعم. ايوه ايوه هم لون طالع بيدهم لون مو انتم بالقيقان هيك. ايوه نعم. لون مو بالمفلسه، خافوا من لا تضربونهم بده يجيبون.